القصه ديال اليوم هي ديال واحد الجندي في الجيش الياباني اللي في الحرب العالميه الثانيه تخبى في واحد الجزيره وسط الحرب بوحده. بدا كيقاوم الحلفاء منهم امريكان، ولكن هو ما اقتنعش بان الحرب سالات وبقى مخبي وتيقاوم 20 عام مور ما سالات الحرب. فكيفاش دار ليها هادشي اللي غنعرفو بعد الانترو. نبداو. سلام، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. كنتمنى انكم دعموني بزر لايك واشتراك في القناه. نبداو القصه ديالنا. القصه ديال اليوم على ناكامورا، اخر جندي ياباني في الحرب العالميه الثانيه من اصول تايوانيه، اللي كانت تايوان تابعه لليابان في ديك الوقت. وسط الحرب العالميه الثانيه اليابان يخصوها شي جنود. في ديك الوقت ناكامورا غيلتحق بالجيش الياباني مع 500 جندي اخرين. مع غادي يلتحقوا بالجيش اليابان غتصيفطهم واحد الجزيره اللي سميتها موروتاي، واحد الجزيره كلها ادغال كلها غابات. هنا غتبدا القصه ديال ناكامورا اللي كان خاصو هو وصحابو في الجيش يدافعوا على ديك الجزيره ضد الحلفاء، ولكن العدد ديالهم وصل ل 50,000 جندي، هما 500 جندي. وبطبيعه الحال النتيجه كانت باينه، وبالزربه غادي يبداو يغلبوا عليهم، وبزاف منهم غادي يسلموا راسهم، وكاين اللي غيهرب شي جزيره اخرى حدا ديك الجزيره. وبقات غير واحد المجموعه صغيره بقات كتقاوم وكتدافع على ديك الجزيره، هي اللي كان فيها هاد صاحبنا ناكامورا وصحابو. ما كانش عندهم شي حد باش يبقاو عايشين في ديك الجزيره، بقاو عايشين اللي حاولوا يقاوموا ويتعاركوا مع الحلفاء، لانهم كان العدد ديالهم قليل، من المستحيل يديروا شي حاجه ضدهم. وهنا غادي يقرروا يدخلوا لديك الجزيره ويغوصوا في ديك الادغال والغابات. ملي غيدخلوا لديك الجزيره غيديروا شي ملاجئ وغيوليو ياكلوا من داكشي اللي كيلقاو في الجزيره. كاين واحد الوادي في ديك الجزيره مره كيصيدوا فيه، غادي يبقاو مخبيين وعايشين بحال هكايا، وغيبقاو معتمدين على داك التكنيك ديال السير اللي تعلموه في الجيش. ولكن من الزهر اللي كان عندهم قبل ما الحلفاء يهجموا بالطائرات اليابان استسلمات، والحلفاء الامريكان ربحوا والحرب سالات. ولكن من سوء الحظ ما كان عندهم حتى شي وسيله باش يعرفوا ان الحرب راه سالات، وكانت بالنسبه لهم ان الحرب باقا ما سالات، وكانوا باقيين تيقاوموا وباقيين مخبيين ورادين البال. ناكامورا بقى مخبي هو المجموعه اللي كان فيها، وكان كيسحب لهم ان الحرب العالميه باقا ما سالات، وكانوا خايفين من كل شيء ورادين البال، وكانوا كيظنوا انهم مازال مهدين. بقاو مخبيين الاعوام وسنين وبداو كيموتوا واحد بواحد، هما قلال دابا وبزاف. ناكامورا غياخذ واحد القرار، هو انه غيتفارق مع ديك المجموعه وزاد غرق في ديك الغابه ودخل ديك الادغال. غيبقى مده طويله عايش بوحده، ولكن من بعد غيتلاقى مع واحد المجموعه وغيريح معاهم. ولكن من بعد قرر انه يبقى بوحده، وهذه كانت اخر مره كيشوف شي جندي ياباني. وبالصدفه غيتفارق مع المجموعه غادا تعتق، وعند بالو ان الحرب باقا ما سالات، باقي بوحدو في ديك الجزيره. هاد عمليه الانقاذ طرات 10 سنين من مور الحرب العالميه، وظنوا ان دوك الجنود هما اخر جنود في ديك الجزيره، وبان ناكامورا حتى هو مات. المعاناه ديال ناكامورا دابا عاد غتبدا، لان دابا من غير الحياه اللي صعيبه ما كاين لا ماكله لا دواء لا حتى شي حاجه، ومأثر عليه الخوف. ناكامورا كان عنده واحد الفردي، ولكن ما كانش كيتيري بيه، كان كيخاف لا يعرفوا الموقع ديالو، لان ببالو الحرب مازال ما سالاتش. خدا معاه موس وكاسك وحتى طنجره ومرايه. ناكامورا بقى عايش من داكشي اللي كتقدم ليه الطبيعه واللي كيلقى في ديك الجزيره، وحاول يصيب المنزل بالحجر والعواد باش يبقى محمي من الحيوانات. المهم كان كيحاول يبقى عايش باي طريقه كيف ما كانت. ناكامورا بانت ليه القضيه طولات وما بقاش يبان ليه حتى شي واحد تماه. الوسيله الوحيده اللي كانت عند ناكامورا باش يبقى عايش هو يتحكم في كاع داكشي اللي كياكل وداكشي اللي كان مطبق. ولا ملي كيلقى شي فاكهه كياخذ منها الزريعه وكيحاول يزرعها، ولا كيحرث الارض وكيزرع باش يوفر راسو كاع داكشي اللي كتحتاج الذات ديالو ويوفر ما ياكل. في هذه الفتره اللي كان مخبي فيها بانوا ليه شي ناس من السكان الاصليين، ولكن هو كان تيتخبى وما كانوش كيشوفوه، وكانوا كيبانوا ليه شي دوريات ديال العسكر، ولكن مع ولا في ديك المنطقه ما قدروش يشوفوه لانه ولف وعرف المكان فين يتخبى وما عمرو بان ليهم، وغيبقى سنوات هو مخبي. حتى لواحد النهار ربان ديال الطائره داس من فوق الجزيره، غيبان ليه واحد الكوخ وواحد الارض محروته، وغيبان ليه واحد الراجل ما لابس والو، وغيبان ليه المنظر في شكل. هو كان عارف ديك القصه ديال ديك الجزيره. ملي شاف داكشي كمل الطريق ديالو حتى لاباز، لانه كان طيار في الميليتير. وملي وصل قال لهم داكشي اللي شاف. الجيش الياباني غيصيفط واحد التقرير للجيش الاندونيسي وقال لهم بانه باقي شي واحد في ديك الجزيره. الحكومه الاندونيسيه رسلت واحد الفريق باش يستكشفوا ديك الجزيره ويشوفوا واش بصح باقي شي واحد تمايا. تاكدوا بانه هو، ولكن ما قدروش يشدوه، كان حافظ ديك البلاصه مزيان وجاتهم صعيبه لانهم ما كيقدروش يتواصلوا معاه باللغه ديالو. واحسن طريقه باش يتفاداو المشاكل هي اننا نجيبوا ليه من الجيش الياباني والصيني، لانهم فهموا انهم كيبان لي ان الحرب العالميه الثانيه باقا ما سالاتش. جا واحد الفريق من اليابان
وكانوا كيدوروا في ديك الجزيره وكانوا كيغنيو الاغاني اللي كانوا تيغنيو في الحرب العالميه باش ناكامورا يتاكد من انهم ربحوا الحلفاء وعلى الامريكان، لانه كان تيظن ان الحرب مازال ما سالات، يعني خاصهم يقنعوه بان الحرب سالات. غيلقاو ناكامورا في واحد الحاله خايبه وغيلقاو كبر في العمر بزاف، كان شاب ملي بدات الحرب ودابا عنده 55 عام، دوز اكثر من 30 عام ديك الجزيره، منها 20 عام بلا ما يهضر مع حتى شي واحد، لقاوه مريض وعيان، ومن بعد ما تاقش بان الحرب العالميه سالات، وبزز باش قنعوه باش يخوي ديك الجزيره. لاول مره بعد 30 سنه ناكامورا يخرج من ديك الجزيره بالوفاء ديال داك الجندي، سماو ديك الجزيره ناكامورا سيتي. وملي وصل للمدينه تصدم بديك التطور اللي طرا، وكيبانوا ليه الناس ولاو ضعاف، مابقاش ديك القوه اللي كانت في الحرب، الناس ولاو موظفين، ناس من الخدمه للدار، يعني مابقاتش عندهم ديك القوه اللي كانت في الحرب. لقى الناس عايشين حياه بسيطه موظفين عاديين، واصعب حاجه هي انهم علنوا شحال هادي انه مات، وما غيلقى حتى حاجه من داكشي اللي خلى. غيلقى ولدو كبر ومراته تزوجات، وولدو لقاه مجوج ووالد، ولقى ان عنده حفاد. ومن الحوايج اللي تبدلوا ان تايوان مابقاش تابعه لليابان، وغادي يعطيو الاختيار لناكامورا انه يختار بين تايوان واليابان. وبطبيعه الحال ناكامورا غادي يختار تايوان لان فيها الولاد ديالو. من بعد ما غيمشي ناكامورا لتايوان ما غتعترفش بيه وما غتعطيه حتى شي ريال، حتى غينوض صداع وغتنوض الصحافه وغتنوض الروينه على ناكامورا، عاد غادي يعطيو شي حاجه قليله. مع ذلك جاتو الحياه صعيبه لانه ما قدرش يتواصل مع الناس، من بعد 20 عام هو ما كيهضر مع حتى شي واحد. ولكن ناكامورا ما غاديش يعيش بزاف، من بعد سنوات قليله غادي يجيه كونسير ديال الحنجره، ومن بعد 5 سنين غادي يموت في تايوان. وهنا غادي تسالي القصه ديالنا. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش دعمونا باللايك والاشتراك في القناه. وهذه كانت القصه ديال اليوم، شكرا على حسن الاستماع وإلى اللقاء.